السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم إن شاء الله في فيديو جديد. كنقدم لكم الكور ديال لا فاكتوراسيون. لا فاكتوراسيون إن شاء الله غادي نقسموه على دو بارتي. البارتي الأولى غادي نخدمو فيها لي ريدكسيون، والبارتي الثانية غادي نخدمو فيها لي ماجوراسيون. غادي نشوفو إن شاء الله شنو هما لي ريدكسيون وشنو هما لي ماجوراسيون. لي ريدكسيون هما لي شوز اللي كيجيو باش ينقصو من المونطون ديال لا فاكتوراسيون. لي ماجوراسيون هما دوك الحوايج اللي كيجيو باش يرفعو من المونطون ديال لا فاكتوراسيون. ان شاء الله غادي نشوفو من بعد نشوفو لا فاكتور هي الاولى، عاد نشوفو شنو هما هاد لي ريدكسيون وشنو هما لي ماجوراسيون. لا فاكتوراسيون فاش كتجي واحد لونتربريز وكتبيع لواحد لو كليون ديالها، كترسلو واحد البرودوي اولا المارشونديز، فكترسل معاه واحد لا فاكتور، وكترسل واحد كوبيا الكونطابل ديالها. هاد الكور ديالنا ان شاء الله غادي نشوفو شنو هي هاد لا فاكتور ومناش كتكون او اشنو كيكون فيها. كذلك نشوفو اشنو الدور ديالها وشنو هما انواع ديال لا فاكتور. بيان سور اللي غادي نشوفوهم اون ديتاي ان شاء الله. كيف ما قلت لكم لا فاكتور يكون فيها لي ريدكسيون و لي ماجوراسيون. لي ريدكسيون كتكونوا كاين دو ريدكسيون كوميرسيال و ريدكسيون فينانسيير. ريدكسيون كوميرسيال كتكون كذلك من الغالي، من الغميز، وكذلك من الريستون. منساوش لا ريدكسيون ديال اسكونط دو ريغلومون هي ريدكسيون فينانسيير. بالنسبة للماجوراسيون عندنا التيفيا، عندنا الترونسبور، عندنا لي زومبالاج. هادشي ان شاء الله اللي غادي نخدمو في الكور ديالنا ديال لا فاكتوراسيون. قبل ما نخدمو الكور ديالنا غادي نشوفو مناش كتكون لا فاكتور. واحد الموديل ديال لا فاكتور. اول حاجه اللي كتكون في لا فاكتور كيكون لوغو، نو دو فورنيسور، لادريس ديالو، لادريس دو فورنيسور، كاين الكود بوستال، وكاين التليفون ولا الفاكس بلس الايميل ديالو. الجهه على اليمين كتكون النيميرو ديال لا فاكتور، فوالا كما كتشوف معايا، و كتمونسيوني اما دوا ولا فاكتور افوار، غالبا ما كتكون دوا. كنشوفو كذلك لا دات، النيميرو دي كليون، النون ديال الكليون، لادريس دو كليون. كذلك في الوسط كيكون اس سي او ديال لونتربريز، ايدونتيفيكاسيون كومان دونتربريز. فوالا كنشوفو الريفيرونس، كل شركة كيكون عندها واحد الريفيرونس ديالها ديريفي ديال لي برودوي. كاين ديزينياسيون، الكونتيتي، البري اونيتير، المونطون. تحت من لا فاكتور كتكون توتال اون تاكس، كتكون تيفيا بلس توتال اون تي تي سي. كذلك كيكون اوتر فري، منها لي فري ديال لي سكونط، ترونسبور، لي زومبالاج، كيكونو كذلك تيفيا ولا مونطون او تاكس. فوالا اون جينيرال هادي هي لا فاكتور اللي كتكون ديال أغلبية ديال الشركات.
غادي نشوفو اون بريزونطاسيون ديال ان فاكتور. شنو هو بريزونطاسيون سامبليفي دون فاكتور. فوالا هادي هي لا بلو سامبل فاكتور اللي كتكون عند اغلبيه ديال الشركات. كنلقاو هنا لو نون فورنيسور، ريفيرونس، ديزينياسيون، ليو اي دات، كتمونسيوني واش دوا ولا افوار كليون، كونتيتي، بري يونيتير، مونطون. بالنسبة لا فاكتور غادي نشوفو شنو كيكونو فيها لي زوبليغاسيون ديال لا فاكتور. كنلقاو لو نون او ريزو سوسيال اي ادريس دو فورنيسور. كنلقاو كذلك الفورم جوريديك اي مونطون دو كابيتال بور لي سوسيتي. كنلقاو النيميرو دو ماتريكولاسيون او ريجستر دو كوميرس. كنلقاو كذلك النيميرو دافيلياسيون على سينيسيس، numéro de la taxe professionnelle, identification fiscale, date et numéro d'ordre de la facture, nom et adresse du client, détail de la facturation, désignation, quantité, etc. كنلقاو البري établi en dirham أو en devise. الشركات اللي كيخدمو l'export فوالا كنلقاو كيخدمو بالدوفيز الفاكتور. كذلك الغابي والغميز accordé au moment de la vente. كنلقاو لا TVA. كنلقاو كذلك mention relative aux conditions de vente مثلا ترونسبور. ملي كندرس الشركة كنلقاو ترونسبور، كاين دو تيب دو ترونسبور، دي بورس، دي فورفيتير. من بعد ان شاء الله في الكور الجاي غادي نشوفو شنو هما لي دو تيب ديال الترونسبور اللي داخلين في ماجوراسيون. غادي نشوفو كذلك لي كونديسيون ديال الريغلومون، واش تخلص هاد لا فاكتور بشيك، سميتو بإسبيس أو كونطون، لا تخيت. فوالا كنلقاو كذلك التوتال أور تاكس، TVA أو لا TTC. وأخيرا كنلقاو ال SCE Identification Commande d'Entreprise. فوالا هادو هما ضروري كنلقاوهم في كاع لي فاكتور. فوالا كيما كتشوفو معايا. En général كاينين دو فاكتور، كاينه فاكتور دوا وكاينه فاكتور افوار. Facture avoir هي la facture doit est une facture qui mentionne en général le montant que le client doit au fournisseur, c'est-à-dire واحد créance du vendeur sur l'acheteur après une opération de vente. Voilà, il y a une définition très simple de la facture doit. La facture avoir il y a une facture où le client retourne au fournisseur et partie l'ensemble de marchandises non conformes avec la commande. C'est-à-dire un retour de marchandises non conformes. شي مشكل كاينه في لا كوموند، الكليون كيردي ديك لا فاكتور. بعد غادي نشوفو كيفاش غادي نخدمو هاد لي فاكتور افوار ان شاء الله في الكور الجاي. فوالا هادو هما لي دو تيب ديال لي فاكتور اللي كاينين عندنا، كاين فاكتور دوا وفاكتور افوار. متنساوش فهاد الفيديو ان شاء الله ديروا لنا جيم، كذلك تابوناو معنا في لاشين ديالنا وبارطاجيو هذا الفيديو الا كان عجبكم ان شاء الله. شكرا لكم وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي غادي نشرحو فيه شنو هما لي ريدكسيون و لي ماجوراسيون، وكذلك نعطيو دي زيكزامبل في هاد لا فاكتور. شكرا.